بارك عليك. عاد الله يبارك. دايرو وجي شي واحد ندخلو في التصريح. ايوا المشاهدين مباشرة من تمارة. ضربتي شي دوره في السوق؟ اييه. كيدير كيدير في السوق. تقلبات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من ناحية جوابا على السؤال ديال الاخ، هو قال لي كي داير السوق. انا دخلت دابا دورت دويره على هذا السوق هذا اللي تيتواجد هنا بالمسيره جوج تماره شيكا. شفت كاين الثمن اخي بالنسبة للناس الدراواش، الناس ذوي الاحتياجات وداك الشيء. المهم الثمن كاين بزاف، كيبدا بثمن 6000 درهم، 7000 درهم. اقل حاجة اللي كنا كنقولوا يعني الانسان الحاجة ديال 2000 درهم اللي كيقولوا يعني الدرويش اللي خصو زعما يعيد مسكين لحد الان، لان تتشوف السوق راه ماشي باقي ما عامرش بزاف. ولكن اللي كاين هو ان السوق واخا ما عامرش بزاف راه داكشي الثمن اللي كاين ماشي في مستوى الدرويش. والاعوام الاخرى، اعوام ما قبل العام اللي كان الاخر، كان ديك 6000 درهم كتلعب ما بين 3000 3500، هذا هو الثمن. يعني اللي داير دابا 6000 درهم، 7000 درهم، 3500 هي هذيك كما تيقولوا هما مزيانه. ولكن بالنسبة حتى حنا تنشوفوا في هاد السنة هذه كنشوفوا بالنسبة للدرويش مسكين اللي دابا تيعول على 2000 درهم، 2000 درهم زعما هادشي اللي كنشوف في السوق، ما مسكين الدرويش غيتمحن. هذه بصراحة ان غيتمحن الدرويش، لان من العام اللي فات ما عيدناش والحكومة دعمات هاد الناس هادو. هذا واحد المشكل اللي هو عويص، مشكل عويص اللي تنشوفوا بان العام اللي فات الناس ما عيداتش، يعني غيكون الناس المزيان. وتنشوفوا مشكلة وان العام اللي فات ما كانش، خصها تكون الوفرة وما كاينش، هو واخا كاينه الوفرة وداك الشيء وما عندناش زعما استيراد، ما كاينش استيراد. ولكن بالنسبة للخروف اللي موجود، ولكن كاين الثمن. هذا مشكل ما عرفتش شنو منين جاي، واش من كما تيقولوا من هذيك اللغة، واش ديال الشناق، واش ديال الكساب. واش الكساب تيقول لك انا ما عنديش في هذه الامور هذه، لانني انا علفت وسرحت وداك الشيء. يعني تدخلوا للشناقه كل واحد واش يقول، الاثمنه تتضارب. المهم المشكل اللي هو تنطلبوا من الله سبحانه وتعالى، يعني المشكل اللي كاين هو المشكل ديال الغلا، مشكل الدرويش مسكين راه لا اله الا الله محمد رسول الله. الا كان في ظل هذه الاثمنه اللي كاينه دابا، راه الدرويش راه ما مسكين غيبقى ما غيعيطش، كون مأكد منها لا اله الا الله محمد رسول الله. هاد الناس الكسابه كنقول لهم كلمة واحدة، خافوا الله في خوتكم، خافوا الله في خوتكم. وراه الدين راه هامش الربح راه كاين في الدين. يعني الانسان الا كان واحد القضية غيتمناها ديال الربح، راه كاين واحد القياس ديال الربح في الدين. وخافوا الله في خوتكم وخليوا عباد الله ان شاء الله بحول الله ربحوا. حنا ما قلناش الكسابه ما يربحوش، داكشي اللي قسم عليه الله وداكشي اللي خسر وداكشي الثمن اللي ضرب وداكشي ياخذها. ولكن بالنسبة يزيد على الانسان ويعطيه واحد الثمن اللي هو خيالي، لان تتشوف تبارك الله غير الناس الطبقة المتوسطة وقل من المتوسطة راه ما غاتعيش الا بقى هاد الثمن. ولا عيدات عاوتاني حاول غيبقى مساكن في الكريديات وعايشة في الكريديات باش يفرح ديك الوليدات. كتشوف زعما الدرويش هاد العام غادي شي حاجة قاصحة عليه. الدرويش قاصحة عليه، ملي كنبدا من الهيه وكنلقاه 6000 درهم 7000 درهم وغادي واحد هازه واحد الهوندا هنايا 3500، هو ديال 1500 3500، راه الدرويش مسكين الله يحسن العون. راه واخويا اش غنقول لك، راه كاين ضرورة غيكونوا الناس اللي كيستغلوا الظرفيه. لما حنا ما عيدناش العام اللي فات وكاين الناس المزيان وهذا الثمن كاينه شي ايادي خفيه اللي تتخلق هاد الغلاء هذا. كاين مشكل. الله يبارك فيك. شكرا. صافي صافي لا كديرها. اجي قولي لنا درسي السوق، قولي لنا كي داير الثمن. اجي. كلك دير أجي. خيالية بطبيعة الحال. ياك كاين الغلا. خاصني خلى هذوك الناس ديال البكري راكبين عليهم من لاطي وغادي مساكن، وشو قدها كتيكون عليه في الارض 130 مريض ولا هادشي تيهضروا عليه، وحق الله العظيم كنا كنشريو راس السوق 48 54 le max. لا هما بغا يخرجوا منا الغديد ديال داك العام اللي ما باعوش، باغيين يفصلوا. ما باعوش وكاين الدعم، راه خصك انت ما كاين الدعم وما كاين الناس سميتو شنو عطاو هاد الحواله اصلا، اش عطاوهم؟ كاين الدعم ديال الحكومه. شي من هادشي اللي داخل ما باينش عليه اصلا، تعلف راه هذا الربيع داك التخرابيق كامل. كاين درويش محل شي عيد. اللهم بارك، عامرة اخي ما شاء الله. شحال زوين، شحال زوين القضيه. دابا انت شادي وشادك، رحمه الله بك مليحة هذا العام هذا راه مبارك، توفيق من الله، نتمنى من الله عز وجل هاد الشناقه ما يطلعوا السوق، امور غادا مزيان ولله الحمد، وقضية مروجه اللهم بارك، وكنشكر الله عز وجل. الثمن قال كاين الغلا بزاف. صبروا باذن الله غيطيح السوق، غيطيح. علاش؟ غير الناس ما يزربوش في الشراء، والشناقه يحاولوا يرقبوا معنا شويه. كاين مسكين اللي كاين العام دابا كنا معيداش العام اللي فات، بغيت العام نعيدوا خصو يتكاسوا علينا شوية ولا لا، ونتمنى الله عز وجل يسرنا امورنا. قال كاين 9 المليون ديال الخلفان، وكاين الطلب تقريبا 6 مليون تقريبا، يعني كاين وفرة، خص يكون الثمن شوية موفق. شوف كما قلتي، الناس اللي كيشريو يعني لا قل من الحواله، يعني الا بغينا نشوفوا الواقع كلشي غادي يعيد، السوق خصو يتقاد، الشناقه يقادوا السوق والبياع والناس اللي غيشريو ما يزربوش، خاصهم بحال نقولوا يتحدوا كلهم يتفقوا على كلمة واحده، نشري بواحد الثمن كان طالع نخليه هكا. كانوا السلف رضي الله عنهم اي حاجة طلعات كيخليوها طيح. كاين اخ وصلك السبب اللي ما تدخلوش دقه واحدة للسوق. لا السياسة غاطيني. شنو تقول لك السبب اللي كاين؟ الكساب اللي تنقول لهم واحد القضية، غير اتقوا الله عز وجل، لان رزقكم غادي يجي واي واحد غادي يرزقه. بالعكس من يسر على مؤمنا يسر الله عليه، يسر ربما تكون تسلب واحد الفقير غيسير العيد وغتكون عندك فرحه عظيمة امام الله عز وجل. الانسان ييسر الامور والحمد لله كلشي غادي يبيع ويشري، هذا هو الامر اللي كاين. بالنسبة لدرسي دابا كاين الثمن تقريبا. انا ما درتش، ولكن الثمن راه باين، الثمن راه طالع، امورها واضحة وضوح الشمس. كون كان طايح، كون كان السوق طايح كلشي غيبان لك خارج الحولي، مخرج الحولي، بالي بان السوق راه طالع. زيد سول سول. تبارك الله عليك. الله يعاونك يا مريم. صافي وصل لهم كان غير 100 والفوق. كاين الغلا. بزاف ماشي شوية، بزاف مضوبل. العافية والصحافة والصحافة غاية العافية والعافية. تقريبا شنو يا ما عندي معاد على شوف العافية يا صاحبي. الشباب ديال ما خافوش. واش 80 درهم؟ فين هو 94 اخو؟ تبارك الله. سعيد. 62 باش باع هذاك مول الصباغه. 62 باش باع مول الصباغه. هذا ديال هذا الخلوط. 62. 62. هذا على حساب كذا. على حسب هذاك ديال اخبار سخون. بالو. هذا بني من الله، بني من الله. واخا تكلمنا. راك واحد الثمن ديالو لا العلف غالي هذا العام اخويا. واخا عطا الملك دعم الله ينصرو، راه العلف غالي. الشكر ب 70 كيلو ب 55، 5500، والنخوله كيدير حتى 3000 ريال 40 كيلو. هذاك الشيء اللي كاين. ايوا مال السوق هذا شرينا الخزانة بمليون و60، الخزانة على الخزانة 6 متر على 12 مليون و60. مول الكاميون شرينا ب 120 من البلاد. هذاك الشيء اللي كاين اخويا. يعني كاين المصاريف هذاك. فيها المصاريف، فيها المصاريف بزاف. كاين شي حوايج الناس ما كيعرفوهمش. كاين الحوايج والسرحه راه يوصلوا 70000 في الشهر. بالنسبة للدعم واش كيفي ولا ما كيفيش؟ هذا الدعم ما كفاش، الدعم عطاو سيدنا الدعم ولينا عطاو النعجه، ما يعطوناش مول الحواله، ما يعطوناش الدعم ديال الحواله. هذاك الشيء اللي كاين اخويا. بالنسبة للدرويش هذا العام يقدر الدرويش هذاك الشيء اللي عطا الله، نطلبوا ربي تا ما يطيع حتى واحد. بالنسبة للثمن كيفاش كتشوف؟ ياك واحد الثمن ديالو كاينه 95، كاينه 90، كاينه 94، كاينه حتى 85. كاين الخرفان ديال السنان حليب هذا ولد العام فيها 65، 62، 70. كاين شي رواج هنا اليوم ولا؟ لا لا لا، مازال الناس ما تيشريوش، هقروهم الغلا. احنا الغنم غاليا مسير بزاف، والناس كيترجى يكون الرخا ولا الغلا، ما عرفتش غيكون. شنو الثمن باش تخدم؟ وراه المصاريف بزاف هذه اخويا، المصاريف بزاف، هذاك الشيء اللي كاين. بالنسبة للعرس تقريبا قلتي لي الثمن الثمينة ديالك. الثمن خمسة ديال الشكاره ديال 70 كيلو 55، 5500. شكاره ديال النخال 3000 ريال 40 كيلو. هذاك الشيء كيستهلكوا تقريبا في النهار. في النهار تيستهلكوا بزاف، تاكلوا 400 في النهار الواحد. الواحد. واه. تقريبا شحال عندك هنا؟ تقريبا غير 30 راس، 33 راس. الله يبارك فيك. عندك 15.